ما تخيلوش معايا هذا شنو تيتسنى في هاد البلاصة يخرج ليه. هادشي راه الموت ديال الضحك من هاد الفيديو هذا. شكون اللي عمرو طرات ليه بحال هاد ال plan؟ يعني بقى سامر على شي طوبة بحال هكا حتى خرجت ليه وبقى لاعب بها تينيس. راه بيني وبينكم تنجمعوا الدراري مع بعضياتهم الاصدقاء، راه تتكون بالباله بحال هكا، بحال هاد الفيديو تماما. الصراحة والله تا موت ديال الضحك مع هاد الناس هذا. ولو لاعبين بها ال raquette كلشي على هذاك اللي كمشها، راه طوبة باغا تدخل ولكن هو جاره ما نفاكش معاه. ولو لاعبين بها كاع التينيس ال raquette، شي خايف شي هربان، كل واحد شنو واش يدير. ترى هذا خوش، ما تنساوش like، commentaire يكون زوين، وشاركوا في الصفحة باش ديما يوصلكم الجديد. جايين فيديوهات اللي واعرين top. تهلاو.